الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أطهر خلق الله أجمعين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. طبتم وطاب لقاؤكم وتبوأتم من جنة الله منزل. رؤية أخذ الأشياء من الميت عنوة في المنام علامة على ظلم أهل الميت أو التكلم على لسان الميت زورا وبهتانا في الحياة، والله أعلم. ومن رأى أنه يأخذ من شخص متوفى وكان مريض فإنه يشتد مرضه وتسوء أحواله، والله أعلى وأعلم. ورؤية الميت يعطيك الطعام تدل على الزيادة في المعيشة، والله أعلم. فإن أخذت عطاء الميت لك في المنام فإنك ترزق من حيث لا تحتسب، والله أعلم. وقيل أخذ الثياب من الميت يدل على نيل الستر والعفة في الحياة، والله أعلم. رؤية المتوفى يعطيك مال دليل على نيل رزق من إرث أو وصية، والله أعلم. حلم أخذ اللي يأخذ يعني من الميت يدل على التخلق بأخلاقه وعاداته، والله أعلم. يعني الميت لو كان أخلاقه حلوة الواحد هيبقى أخلاقه حلوة، ولو كان أخلاقه سيئة هتبقى أخلاقه سيئة، والله أعلم. الأخذ من الميت عنوة يعني بالعافية، يعني اللي ياخدها منه بشدة، دليل على سرقة أهل بيت هذا الميت. اللي بيأخذ من الميت عنوة يعني غصب عنه، علامة اللي هو هيسرق أهل بيت هذا الميت، والله أعلم. وقيل إذا رأيت متوفى يعطيك شيئا دون رضاه في الحلم فإنك تؤتمن على أمانة ولا تؤديها، والله أعلم. وحلم ميت يعطي لشخص حي شيئا يدل على نيل هذا الشخص المنفعة والسعادة في الحياة، والله أعلم. ومن رأى شخصا ميت يعطي لشخص آخر ميت شيئا دليل على مصاهرة بين أهلهم وأولادهم. يعني اللي بيشوف ميت في المنام بيعطي الميت تاني شيء آخر يبقى علامة العيلتين دول هيناسبوا بعض، هيصهروا بعض يعني في الحياة، والله أعلم. ومن أخذ شيئا من الميت يكرهه فإنه تسوء حالته وتتعثر أموره في الحياة. وقيل رؤية الميت يعطي للحي كفن في المنام دليل على دنو أجل هذا الشخص الحي، والله أعلم. ومن رأى أنه يأخذ من المتوفى سيارة فإنه يستغل سمعة ومعارف هذا الميت لمصالحه، والله أعلم. ومن رأى أنه يأخذ منزل الميت في المنام فإنه يتزوج من أقارب الميت إن كان صاحب الحلم أعزب، والله أعلى وأعلم. ويقول الشيخ ابن سيرين حلم أخذ أغراض من الميت يدل على نيل المنفعة أو الضرر حسب ما يرمز لهذا الغرض وهذا الشخص في الحياة، والله أعلم. رؤية أخذ أغراض من الميت وكان مبتسم علامة على في منافع وسعادة هتحصل للإنسان، والله أعلم. ومن رأى أنه يأخذ من ميت عبثا في الحلم فإنه يتعدى على أموال وأرزاق غير حق، والله أعلى وأعلم. وأخذ الأغراض من المتوفى دون علمه دليل على أكل المال الحرام في الحياة. ورؤية أخذ أغراض من أهل الميت في المنام تدل على مساعدة ينالها من الآخرين، والله أعلى وأعلم. يقول قال رجل كنت ردف النبي صلى الله عليه وسلم فعصر الدب فقلت تعس الشيطان، فقال لا تقل تعس الشيطان فإنك إذا قلت ذلك تعظم حتى يكون مثل البيت ويقول بقوتي، ولكن قل بسم الله فإنك إذا قلت ذلك تصغر حتى يكون مثل الذباب. الحديث صحيح عند الإمام أبو داود. يعني الواحد لو حصل له أي حاجة ما يقولش تعس الشيطان، إنما يقول آيل بسم الله، أو يقول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يعني يقول بسم الله أو أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. حتى الذباب يكون مثل الذباب، الشيطان يعني يصغر يعني ويكون مثل الذباب.